روسيا، فد مكان يخبل، كلش nice، ناس بيه كلش هواية، اغلبهم متابعيني، ناس بيه كلش هواية، اغلبهم متابعيني، حبايب قلبي. فبعدني ما بادية الحفلة، راح تبدي بعد تقريبا نص ساعة، بدا يجهزون للأجواء وشغلات. مكانكم خالي. خايف علي يلا، تحياتنا لعيونكم اخواننا الكرام، منورين، يعني العيون نمار البعساف، الله حيوم. انت شيخة والباقي كله تقليد وصير.